أنا آسف لأنني اشتقت إليك، لأني أحببتك كثيرا. أنا آسف لأنني انتظرت لأراك كل يوم، لأني دائما أفكر بك قبل النوم، لأنني أشعر بالحزن إذا لم أراك، لأنني انتظرت أن أكون بجانبك. أنا آسف لأنني انتظرت أن أجعلك سعيدا، لأنني انتظرت أن تكون جزء من حياتي، لأنني حاولت أن أجعلك تبتسم. أنا آسف لأنني اعتقدت أنك أحببتني، لأنني أزعجتك باتصالاتي ورسائلي. أنا آسف لأن إحساسي لم يصل إليك. أنا آسف لأن صوتي الذي سمعته الآن لم يدخل قلبك. أنا آسف لأن مشاعري لم تصل إليك. أنا آسف لأن لم أستطيع أن أعبر عن أحاسيسي باتجاهك. أنا آسف لأنني أحببتك. أنا فقط آسف على كل غلط.